تقدم مستشفى المسراق الخدمات الطبية لكثير من المناطق، خاصة التي هي قريبة من مركز المديرية. فهناك مناطق من صبر الموادم، ومناطق من مشراء وحدنان، ومناطق من منطقة المعافر أيضا، جبل حبشي. كانت تلاقينا كثير من الصعوبات لكون أنه ليس لدينا كادر يغطي الخدمة على مدار 24 ساعة، فكثير من الحالات كانت تحول إلى مركز المديرية أو إلى المستشفيات الخاصة. في الماضي قبل دخول المنظمة هذه كان العمل الجراحي محصور، والسبب في ذلك أنه إمكانيات المستشفى وغرفة العمليات لم تكن كاملة التجهيز. وصلت لنا حالة من القروض عندنا، وعادوا كان القسم ما يشتغل طوارئ توليدية. على بال ما نحول المريضة نعمل لها حالة لداخل تعز، توفت المريضة بالطريق. تم أولاً تأسيس قسم العمليات بشكل كامل، تمام، وإعادة تأهيله من الصفر، حيث أن المستشفيات تعرض من قبل لعمليات نهب وتخريب. تم تأسيس القسم وبالأجهزة الطبية، بتأسيس من جميع الأدوات الطبية الجراحية. تم التدخل من قبل صندوق الأمم المتحدة للسكان عبر شركه المحلي جمعية الوصول الإنساني تعز، وذلك في دعم الكادر الصحي لثلاث فترات: فترة صباحية والفترة المساء وفترة الليل 24 ساعة. تم تزويد القسم بمنظومة الطاقة الشمسية. تم ترميم قسمي العمليات وقسم الطوارئ التوليدية. كذلك دعمت بأربع حاضنات حديثة وبعض الأجهزة التي يحتاج لها هذا القسم. تم تأسيس قسم العمليات بالأجهزة الطبية اللي هي جهاز المونيتور وجهاز تخطيط قلب، بالإضافة إلى الأدوات الجراحية بشكل كامل، عمليات صغرى وكبرى. تأسيس القسم من الصفر. كما أيضا تم التدخل في قسم المختبر في تقديم الخدمات الطبية اللي هي نقل الدم وفحوصات نقل الدم وفحوصات ما قبل العملية بشكل روتيني متواصل مجانا. قبل دخول المنظمة كان معظم الناس يحولوا إلى تعز. تعز في أقسام مجانية كانت تتم، ما كانش موجود، لكن بعد دخول المنظمة إلى مستشفى المسراق الريفي معظم أو كل تقريبا العمليات الجراحية الإسعافية يتم إجراءها داخل المستشفى. تم اعتماد اللي هو افتتاح قسم رعاية الحوامل على مدى 24 ساعة لطبيبتين نساء وولادة يعملان فترة الصباح والمساء. كان المواطن بحاجة لهذا الشيء وجاء بالوقت نفسه، لأنه الآن الأوضاع المالية والأوضاع ما تسمحش للمريض من فين يجيب فلوس حق نقل المريضة وعلاجات بس الآن الحمد لله بكل مكان نقول الولادة مجانا، متواجدين 24 ساعة، بأي وقت ينزل المريض من أي منطقة يجي. زوجة ابني جاءت ولد هنا والحمد لله، ولدنا تمام، استقبلنا تمام الحمد لله. أجيت من القروض إنه عندنا ما بش مركز صحي، وأنت تشوف الحالة وهنا مجان، كل شيء مجان. المستفيدات المترددات على هذا القسم بعدد 13110 حالات خلال عام 2021، وبالنسبة لرعاية الحوامل بحدود 2709 حالات، وبالنسبة للتثقيف كان هناك 4321 حالة تثقيف داخل هذا القسم. عدد الولادات بالشهر الماضي كان 93 حالة ولادة. هذا الشهر احنا اليوم 16 معنا 64 حالة ولادة وعملية قيصرية، وغير معنا حالة رعاية حوامل توصل إلى 20 حالة أو 25 حالة حوامل. المستفيدات المترددات لعيادة النسائية يعني توصل حالات عند الطبيبة النسائية ل 20-25 حالة باليوم. كمان نقدم لقاحة الأطفال، تحصين الأطفال من عمر يوم إلى 1.5 سنة.
ولقاح الأمهات كمان. أشعر الآن عند تقديم الخدمة بشكل صحيح وبالطريقة المطلوبة وفي الوقت المحدد للشخص المحتاج للخدمة بسعادة كبيرة جدا بأنك قمت بالواجب الذي أو بالأمانة التي حملت بها في أداء عملك. أنا نشتغل وأني مرتاح نفسيا، أحس أنني أديت واجبي، واستفاد كثير من الأمهات ومن المواطنين سواء كان بقسم الصحة الإنجابية أو خارج. حسيت براحة نفسية اللهم لك الحمد، يعني وإحنا حالتنا إحنا تعبانة قاعدة يعني استفدنا منه. أشكرهم إنهم ما ينقصروا معنا، إنه أي طلبات إنهم يوفروا. نشكر صندوق الأمم المتحدة وشركه المحلي الوصول الإنساني لما يقدمه من دعم سخي لمستشفى المصراخ، وندعوهم إلى تقديم المزيد من هذه الخدمات التي قللت من عدد وفيات الأمهات والمواليد بهذه المديرية وما جاورها، وهذه خدمة أفضل من غيرها تقدم بالنسبة للمرأة والطفل الوليد.